بلاش نجيب سيرة اللي فات وبلاش نهوي ناحيته ونعدي عطل الذكريات، نبعد بعيد عن سكته ونصبح خلاص ما بقاش فيه كتر الكلام قبل الجد. ولكن نستمع إلى الشاعر الأستاذ يوسف عبد الرافع. تفضل. تعال هنا خليك. ارجع ورا شوية. أشكركم جميعا وبشكر الأستاذ منى على الدعوة، أشكركم جميعا أنا أكيد الحضور كله بالنسبة لي وأنا ومثلاً كثير ونسمع أخبار كثير. أقول نصين صباح الخير. أول حاجة بقدمها مو بحاجة وكلميني انت بديت فيني قبل انت من ساعدت سنيني وكل احزاني اكثر من مشتاق لعيونك وما بقول بالدنيا وبقول طول وخلف الدنيا تفرح تبتسم تنسى شناوه وتبنى كل الناس محنة وتمسح الفات من عداوه وهمومي مو بالقادر فانت ما نقول وقدر انسكت زي تبني صرافي من كلام الكلام من المتخيل أصل دور زي ما أصل صوتك ينزل الدنيا النظر منذ زي من تاني جزل من الكلام الكلام بطلع مدوزا كل ميلي وخلي كل الدنيا دوش وإنه بشتار شوفة وده الكلام بختار فهوفة خبري مش هاولي إلا كل الدنيا بهجة وده نعيش أيام هنانا ونطرد الحزن المعانا والدروب الدروب تكره عشان قصت خطانا نكبز الاثنين بلانا لا في زول عاشرين لغيرنا لا في غير في غير سمانا وبالمحبة بالمحبة في قلوبنا يبقى كل الكون وانا كلميني كلمة منك حاجة ثانية حاجة في الأحلام سريعة تكتب ألوان لا تبيع كل لون في غير حق منك وكل مرسوم تكتب شمة رسمي بدك حتى تجيب عيدة حتى تنهم كل شاعر في غناء يكتب قصيدة كثيرة ابعد بس سنة المايك سنة ابعد سنة المايك عشان الصوت عشان يبقى وبليها سرقت صباحي قبل الفجر الصادق يطلع خلف الشمس تعاني ترجع من طول ليلنا وتبقى ظلم الرفا والمرجع وانا صبحتك خلف الشمس تخلي دائرة الشمس تخلي غرورة وتاخذ مني احلى شعاع في الكون يتوزع انا صبحتك داير اكتب نصيب داير وعاوز صوتك ادى المطلع يا احلى حروف في غناي مفقوده يا نسمه الروح يتمنى مرورك لأن هروب بلاك موجودة وانا صبحتك عشان الشمس اخذت منك ما تفاجئنا نهاية هجيرة دايك غيمة فظل الكادح وتشعر اللي فيها نار الطيرة وشوف اصفار فرحان تغني لأن صباحك والتقليلة يا اهزول الفرح الغايب قطعا ليك الدنيا جميلة وانا صبحتك خلف الشمس الغيمة كان وكان الدنيا يطوي ليلة أنهض راحة الغالب وارفة أنزع جزع الناس الخايفة دار جراح الحزن الناسفة أبقى دماغ وللدمعات خليك من بيها أنا صبحتي بكرة وهسة وبدي صباحك في كل يوم وأنا صبحتي في كل يوم